الجمهور الجزائري. شكرا للجماهير اللي حمسوني، كملت ثلاث جولات ما يعني رغم صعوبة الخصم اللي ما كان سهل. هذه المرة الثانية نفوز عليه، يعني كان في اي قدر في اي لحظة يقدر يبليسيني كما شفتو يضرب راسو بزاف. donc même انا استطعت كيفاش ميزت معاه وربحت par expérience.